cyber world. I am the mysterious hacker profiled. Codes are my weapons, exploring the unknown cyber realm. مساء الخير عليكم. بعد ما اتعلمنا في الفيديو اللي فات ازاي ممكن نلخص رأي العميل اللي هو ممكن يكون كذا سطر او مجموعة كبيرة من الكلمات انها تتلخص عن طريق النموذج اللي احنا بنكتب له الكود في سطر واحد او عدد سطور معين انا اللي بحدده. هنلاقي بقى هنا عملية جديدة نقدر نوظف فيها النموذج. هنا في البرومبت أنا اخترت إني أطلب منه إنه يفكر معايا أو يقترح لي 3 أسماء كرياتيف يعني ل fitness application. وخلينا يعني هو دلوقتي هيفكر ويرد عليا، فخلينا نقول بقى output وprint الاوتبوت زي ما بنطبعها كل مرة. ويلا بينا نشغل الكود ونشوف. خلي بالكم هنا ان احنا حاطين التمبريتشر على 1. احنا اتكلمنا على موضوع التمبريتشر ده قبل كده، ان هي لما بتكون 0 هو بيجيب اقرب اجابة للصحة بس مش بيبدع. واحنا قلنا لما بنيجي نزود الابداع بنزود فكرة التمبريتشر دي من 0 ممكن نخليها 7/10 او ممكن نخليها 1. هنا الرامات كانت اتملت كده تمام. احنا رسترنا النموذج. هتلاقي نرن الكود تاني ونقول له بقى اقترح ال3 أسماء للفتنس اب، وهنشوف دلوقتي النتيجة هتكون ايه. بصوا كده معايا، أول حاجة قالك فيت كويست وباس برو وإليفيت هاب، وكل اسم منهم هتلاقيه حاطط جنبه الجاستيفيكيشن أو المبرر أو سبب اختياره للاسم ده أو سبب ترشيحه ليه. طب تعالوا كده نجرب نغير فتنس دي نخليها كوكينج اب، ونشوف مثلا لو هو ابلكيشن للطبخ واقول له اقترح عليا 3 اسامي لابلكيشن للطبخ، ونشغل الكود ونشوف. بصوا كده هتلاقي هنا ان النتيجة اختلفت. هتلاقي فليفر كويست، كيتشن سكيب، سيفر ستوديو، وكاتب برضو جنب كل واحد من الأسماء ديت هو اختارها ليه، وبيقول لك أتمنى إن اقتراحاتي تكون يعني نالت إعجابك. لو احنا غيرنا التمبريتشر قللناه ل7/10 مثلا، ده هيقلل إبداع النموذج. واحنا اتكلمنا وشرحنا موضوع التمبريتشر ده من كذا حلقة. فأنا هنا قررت إن هو هسأله بس على 3 أسماء يقول لي عليهم، لكن في الأصل عادي ممكن نغير حتى كمان العدد. وبكده نكون اتعلمنا حاجة جديدة، إزاي نخلي النموذج يفكر ويبدع ويديني خطوات أمشي عليها أو يقترح لي حاجات تساعدني. وأنا إيمان علي ودي سايبر توكس.